مين أنت يا رفيق؟ شو بدك؟ ليش مين حضرتك يا حلوة؟ أنا سهر. قالت سهر؟ اي والله هي هي هي، والله تورطت شوي، قلبي رح يوقف، رح موت ولي رح موت. عزو ارجع لوعيك يا زلمة، رد عليها. Test 1 test 1 test 1، من خيار الجبل إلى زهرة الجبال. Test 1، صوتي عم يوصلك عزيزتي؟ قل لي مين انت ولك؟ شو هذا الحكي اللي عم تحكيه؟ عفوا كنت كثير جفص، يمكن أنا بعتذر. ما لازم أقول خيار، عيب، بس من التوتر حياتي. بس لازم تعرفي انت زهرة الجبال وأنا الخيار تبعها يا عمري. لك هذا المجنون لساته عم يحكي، ما رح تفهم وتسكت بقى ولا؟ لك بقصك يا عديم الشرف. مين انت ولك؟ ها؟ والله إذا وقعت بين إيدي وإذا صاروا مسكتك والله لقطعك تقطيع، فهمت ولا؟ إذا في موت رح يجي منك يا زهرتي، أنا بعمل منه شراب وبشربه. أكيد ما بحبك، أنا كثير متوتر.